سؤال قبل العرض، نبغى الكل يشغل فلاش جواله لو سمحتوا. نبغى نطلع تصوير جدا حلو، عندنا هنا القناه السعوديه تصور والقناه الاخباريه، نبغى الكل يشغل جواله. معليش يا جماعه الخير، طلب من اخوكم الصغير، شغلوا فلاشات بس. ايوه يا سلام، شغلوا فلاشات يا جماعه، شغلوا فلاش، ركز معانا. جوال ثاني عادي ابو كشاف اي شيء. شغلوا فلاشات، قناه روتانا برضه تغطي معانا. كنترول، عطى صوتك كنترول. يا سلام عليك.